السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى كي يدخلكم هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير، ونرحب بكل اللي انضموا لينا ونقول لهم مرحبا بكم معنا حبيباتي. كما راكم تشوفوا حبيباتي لهنايا هاني جبت لكم كرتونة رمضان، هاني جيت نشارككم واش راني مخبيه ان شاء الله للرمضان الكريم، لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله. واني لهنايا بديت حبيباتي بالسكر هذا تاع الحجرة مخبياتو كي يجوني ضياف هكايتيك، ما نحبش نحط سكر محدد باش ما يتدفقش، راكم عارفين يتواسى في السنيوه، تتمرمد السنيوه بالسكر. يبقى انا نحب السكر تاع الحجرة واسمو لهذاك للضياف ان شاء الله. ودرت paquet تاع لاتاي و paquet تاع الملح خياتي، وكما راكم تشوفوا paquet تاع الروز هذا تاع الويسان باش نديروه في الشلاضه، وهذا الروز الابيض شريته حبيباتي، شريته المحلبي نديرو في الدولمه نديرو، وهذا ياتيك ثاني الروز نسحقو حبيباتي كما راكم تشوفوا. وانا ياكم هذا الشهر كيما ما قضيتش بزاف وبقى لي مصروفي، هيا قلت والله غنشري ونخبي رمضان الى عشنا نقصوا علينا شوية، كيما لي شهر يا حليلو ينقص كل شهر شوية كل شهر شوية حتى يطم. وهاي لك لهنا هذا ال paquet تاع المقارون تاع ال ressort كما راكم تشوفوا فيه، نديروا les salades نديروا كعارفين، ولا هنايا شربه vermicelle نوعو مرة فريك مرة vermicelle مرة باش ما نكرهوش. وهذا كيلو تاع الحميصه كي لقيتها خشينه وشابه ثاني شريت كيلو. وهذا البرغل التركي راني نشاركو معاكم ان شاء الله بربي كما راكم تشوفوا. نوري لكم باللي هذا البرغل الخشين خياتي هاكو تشوفوا. ولا هنا شريت بدون الزيت، بدون الزيت انا كيف ندير خياتي، انا عندي كل شهر نحي ريتله، كل ما نشري بدون نحي ريتله، كي نطم 5 ريتلات ندير هذاك المفتوح ونخبي البدون اللي cacheté كما تقول يما وربي يطول في عمرها وعمر امهاتكم ان شاء الله يا ربي. كي تحبي تتسلفي تسلفي من دارك، ما تسلفيش من عند الجيران ولا عند الناس ولا يبا. هكا انا ديتها عبره على يما. هاكو تشوفوا كل ما نعمر البيدون تاع 5 نجبد نخبي ال cacheté ونجبد هذاك اللي يكون مفتوح. ولا هنايا الله يحل اياماتكم شريت لقيت الكيلو عفوا لقيت اللوز هذا تاع الكفتة، لقيته رخيص قبل ما يطلع، لقيته ب130 ألف شريت كيلو. شريت هذا الزبيب ثاني اللحم حلو الله يحل اياماتكم ان شاء الله. هاوليك شريت الخشين كيما راكم تشوفوا، راني فتحت ووريتو لكم خياتي. هاني شريت شوية ثاني تاع الزبيب، هيا قلت كي نخطفو كي بقى لي شوية هكا تاع مصروف نخطفو ونخبيه نحيه من الطريق باخت اخرى نشرو حاجة واحدة اخرى اللي خاصتنا. شريت هذه العينة والعينه انا ولادي ما ياكلوها، شريتها غير باه نشبح بيها برك، هذا ما كان. هاي لك عفوا هذاك مشماش، هذه العينة وهذاك مشماش ولادي ما ياكلوليش المشماش، شريته غير باش نشبح به. وهذه العينة خياتي كما راكم تشوفوا شريت هذا شوية شوية، شريت غير حق 50 50. ولا هنايا خياتي شريت فرماج، كيفاش تقولوا لي الفرماج تخبيه رمضان؟ انا عمي شريته كي بقى لي خاف الشهر الجاي ولا الشهر اللي من بعده يكون ما عنديش، يبقى شريته وما يخسرش. وشنو قراو la date برك خياتي، هاكو تشوفوا انا لقيت la date تاعو مازالت بعيدة، شريت هكا بارة كاملة تاع شيدار. هاكو عارفين رمضان نهار كامل وحنا صايمين، وزيد على الفطور ما نديروش مليح، خلونا شهر رمضان نقلشو رواحنا شوية. وشريت هذا قوده ثاني هاكو تشوفوا شريتو، هيا قلت ولا غير نقلشو رواحنا في هذا رمضان. وخزرت قريت la date لقيتها مازالت بعيدة شوية، هيا قلت عندهم مخبي وعندي مخبي، هيا خفت الشهر الجاي يكون ما عنديش ولا ما يبقاليش ولا، هيا نحيتو وخطفتو، قلت لا غير نحيه من الطريق كاع يتك. هاي لكم كيما راكو تشوفوا، وكل وحده تدي وش تخبي وش تقدر. كيما حنا يما كانت تقولنا السكر كل ما تجيبو كيلو نحو كاس، كل ما تجيبو نحو كاس، كي طمو قيس الكيلو تجبدو هذاك المفتوح وخبوا الكيلو تاع السكر هكذا. تقولنا اللي تسلف تسلف من دارها، وهكذا وحنا يدينا هكذا على يما نتسلفو من دارنا. هاي لكم ولا هنا حبيباتي جيت نشارككم فطوري. هاي لكم درت بطاطا ترفاس بالحم الغلمي. هاني هنا بديت بسم الله والصلاة على النبي محمد رسول الله. جبت la cocotte ديالي، درت فيها شوية تاع الزيت، وشنو ما كثرتش بزاف الامانة حبيباتي. انايا اللحم تاعي شوية ميدم كيما راكم تشوفوا، ولادي ما ياكلوش كيما قلت لكم، صافي ما كثرتش بزاف، درت غير 3 morceaux هكا صغار على البنه برك. ودرت الزيت وخليته يتقلى مليح، خضا ديك التحميره. وقطعت حبه بصل كبيرة وحبه طوماطيش كبيرة ثاني، بصح شنو ديك الحبة تاع الطوماطيش نحو لها القشرة نتاعها. خليتهم يتقلاو مليح. من بعد ما ذبال هذاك البصل زدت les épices، ملح وفلفل كحل وراس الحانوت والعود تاع القرفه. العود تاع القرفه ضروري ضروري. وخليتهم يتقلاو مليح كما راكم تشوفوا هنايا. درت الماء تاعي يسخن، هاوليكم بعد ما سخن لي الماء هاني نمرق فيها. يعني لازم نمرقو بالماء سخون باش اللحم هذا كي نديروا له الماء البارد كشغل كما يقولوا ناس زمان نخلعوه، ما يطيبلناش ويقرسل. هاي ليكم راكو تشوفوا خياتي. وكي رفد الغليه غلقت la cocotte تاعي ودرت بطاطا الترفاس. عفوا، قبل ما نغلق la cocotte، كي رفدت الغليه كنت منقيه هذيك بطاطا الترفاس ودرتها وغلقت la cocotte، لخاطر باش يطيبوا لي كامل كيف كيف، كي البطاطا كي اللحم. هاوليكم بعد كاتي طاب لي اللحم وطابت لي هذاك الترفاس، درت الحميصه كيما راكو تشوفوا هاي ليكم، وزدت عاودت غلقت عليها غير شوية ماشي بزاف، تكتك شوية parce que انا الحميصه عندي طايبه. هاي ليكم شوفوا، خليت قيل المرقه غير قيس من سقي. هاي لك شوفوا هذا المعدنوس جبت قطعته، بصح شوفوا خياتي راني واحد قريب واحد 20 يوم اللي شاركته معاكم، شوفوا وصدقوني غير يبقى كيما الحبق. شوفوا هاي ليك، ولا هنايا يعني نقطع شوية تاع المعدنوس، والله صدقوني تجي واحد البنه. واصل الترفاس الطيب باللحم الغلمي، الاصل نتاعها الطيب باللحم الغلمي. هاي لكم حبيباتي وكو تشوفوا وجاني ما شاء الله، والله غير جات ما شاء الله حبيباتي. هاي اللي كان شاركت معاكم كلش. شوفوا، واللي حب يزيد معاها حبه تاع بطاطا عادي يدير حبه بطاطا كيما راكم تشوفوا لهنايا. هاني قدمته في الصحن التقديم مع شوية شلاضه، وربي ورحمته خياتي، وان شاء الله اللي نكون شهيتو نشهيه في الجنة يا ربي. اللهم أدمها نعمة واحفظها من الزوال حبيباتي. وهنا ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير، وان شاء الله تلقاو الخير، وما تنساونيش بال j'aime وال partage خياتي، وباش تكبر عائلتنا. وكما قلت لكم ان شاء الله نتلاقاو غير في الخير يا ربي. سلام حبوباتي.